احنا في السلسلة دي بنشرح المشاريع الخاصة بقسم العمارة بداية من أول مشروع عندك في أول سنة انتهاء يعني إن شاء الله فيما بعد بمشروع التخرج. بشكل عام جدا تاني مشروع ترم بتاخده معاك هو مشروع تصميم شاليه أو مشروع تصميم فيلا، وده يعتبر المشروع التاني عندك في أول سنة قسم عمارة. المشروع الأول هو مشروع الفيجر درونج وكنا اتكلمنا عنه في فيديو قبل كده، وبنفس الطريقة اللي اتكلمنا عنها في المشروع اللي فات إن احنا هنعرف إيه هي العناصر بتاعة المشروع وإزاي أجمعهم مع بعض عشان أقدر أطلع مشروع بشكل سليم. فالمشروع بكل بساطة عبارة عن غرفتين نوم وحمام ومطبخ وصالة، بس كده خلاص المشروع كده خلاص خلص. يعني ما تنساش ان انت تشترك في القناة وتدوس لايك على الفيديو وتسيب تعليق الحاجة اللي انت عايز تشوفها فيما بعد. بصراحة كده ان احنا كده ما خلصناش، المشروع فعلا مش بيتكون غير من العناصر البسيطة جدا دي اللي كلنا بالفعل استعملناها وعايشين فيها بشكل طبيعي. زي ما المشروع اللي فات كان هو الحروف اللي انت بتبدأ تكتب بيها في اللغة المعمارية بتاعتنا، المشروع ده هو بداية فهم العقلية المعمارية احنا بنفكر ازاي في المشاريع بتاعتنا او في التصميم بتاعنا ككل. عشان الموضوع يبقى بسيط هنبدأ بشكل عملي على طول. انت مثلا هتتخيل ان انت عندك البوصلة البسيطة جدا دي الشمال والجنوب والشرق والغرب. بشكل عام في مصر الريحة المحببة بتيجي من اتجاه الشمال او بحري، وزي ما قلنا الفراغات اللي عندي هي النوم والحمام والاستقبال والمطبخ. واحنا لسه في البدايات هنا محدش بيقول لك دي صح ودي غلط، مفيش طريق واضح للحاجة اللي صح والحاجة اللي غلط. المصطلح اللي بيتقدم ليك وانت لسه في البداية هو بيفضل ان الحاجة دي تبقى كده ولا يفضل ان الحاجة دي تبقى كده. بمعنى مثلا ان بيفضل ان التوجيه بتاع غرف النوم تبقى بحري او تبقى في اتجاه الشمال. على البوصلة بتاعتنا ده هيبقى مكان وجود غرف النوم. انا ما يهمنيش التصميم بشكل دقيق جدا يبقى عامل ازاي والتصميم يبقى كويس ولا وحش ولا اسس ومبادئ التصميم، انا يهمني ان الفراغات تتجمع جنب بعضها بشكل منظم وبشكل معماري سليم قد المستوى ده. المشروع ده يعتبر بالظبط زي مسائل التعويض المباشر اللي كانت بتجيلنا في الثانويه العامه. المساله فيها الارقام والمعطيات بشكل مباشر، كل اللي احنا هنعمله هناخد المعطيات دي هنحطها في القانون بتاعنا ونطلع الناتج بشكل مباشر. المشروع ده مش مختلف عن المسائل دي، هو مش مديك قطعه الارض، مش بيفرض عليك اتجاه الشمال، مش بيفرض عليك الشوارع الرئيسيه، مش بيفرض عليك اي قيود قانونيه. حتى هو يعتبر بيعمل ايه؟ بياخد دماغك من ان انت بتفكر في مسائل الرياضه والفيزياء والكيمياء مواد نظري بشكل كبير جدا، لان هو يبدا يوجهك في اتجاه دراسه قسم العماره، لان فعلا القسم ده بالذات محتاج مايند سيت مختلف عن اي حاجه تاني. فانت حتى الان عرفت مكان وجود الفراغات دي فين بالنسبه لاتجاه الشمال بتاعك، لكن مش عارف مساحتها بالظبط. في الغالب المساحات بتبقى معطى ليك، او ان هو بيقول لك اقل ضلع مثلا في اوضه النوم 3 متر ونص 4 متر اقل ضلع، الضلع الثاني بيبقى 5 متر 5 متر ونص 6 متر براحتك. يعني الدنيا بيبقى فيها مرونه شويه حتى الان او في الخطوه الصغيره دي. ومن بعد ما انت عرفت مساحه كل فراغ بتبدا ترسم الحوائط بتاعتك، حوائط خارجيه 24 وحوائط داخلي 12 سم. ولو هتعمل حوائط كلها 12 سم مش مشكله، يعني ماده التصميم المعماري في المستوى ده مش بيدقق قوي على مقاسات الحوائط والكلام ده، وبعدين بتوقع الشبابيك بتاعتك والابواب بتاعتك وغيره. في المستوى ده انت كده بقى معاك مسقط افقي معماري. بس ثانيه واحده، يعني ايه اصلا مسقط افقي؟ المسقط الافقي معناه بالنسبه لينا كمعماريين هو قطع افقي في المبنى على ارتفاع متر 20 او متر ونص. مش مشكله الارتفاع دلوقتي متر ونص ومتر 20 ازاي وازاي بتوقعه بالنسبه للسلالم وغيره، لان في المشروع ده غالبا بيبقى دور واحد بس ما فيهوش سلالم، فمش مشكله الارتفاع بالظبط فين. المعنى ان انا بيبقى عندي المبنى بتاعي بقطع على ارتفاع معين، بشيل الجزء اللي فوق، الجزء اللي باقي عندي تحت هو ده المسقط الافقي اللي عندي. الخطوه اللي بعد كده ان انا هوقع فرش في المسقط الافقي. كل فراغ لازم اعرف مقاسات الفرش بتاعته بالظبط بتبقى عامله ازاي. هنا في السنه الاولى او بالنسبه لفنون جميله اعدادي عماره مش بتتعمق بشكل كبير في المعدلات والمقاسات بتاعت كل حاجه. والسؤال هنا هل انا المفروض ابقى حافظ كل المقاسات بتاعت كل حاجه؟ بالنسبه للمستوى اللي احنا فيه لازم تبقى حافظ كل المقاسات بتاعت كل قطع الفرش يعني بقدر الامكان. لكن فعليا فيما بعد في الشغل عندي لا، طبعا المقاسات للصنايعي. انت كمهندس انت اللي بتعمل المقاسات. ليه؟ لان انت بتبقى عارف ان المقاسات دي متوقعه على جسم الانسان، دي وحده القياس عندك في عماره. فانت مثلا هتلاقي في قاعدات مختلفه تماما عن بعضها، فانت ما تقدرش تقول هنا ارتفاع الفرش زي هنا، لا طبعا كل بيئه معينه او كل مجتمع معين بيبقى ليه المقاييس بتاعته، بس كل المقاييس دي متاخده من ابعاد جسم الانسان. مش هنخش في تفاصيل المعدلات بالنسبه لجسم الانسان بتتحسب ازاي بالظبط، والحركه حوالين كل شكل بتبقى عامل ازاي وتسيب فراغات ازاي. انت كل اللي يهمك تبقى عارف مقاسات الفرش البسيطه اللي
بتستخدم في كل فراغ، وتبقى عارف التنسيق بتاع الفرش ده في كل فراغ بيبقى عامل ازاي بالنسبه للابواب والشبابيك بتاعتك في نفس الفراغ، عشان ما يبقاش في تعارض في مسار الحركه. بالنسبه لمسار الحركه في الفرش مفيش اي كلام هنا، ممكن يشرح لك على الاقل في البدايه. هنا مفيش كلام هيساعدك ان انت تعرف الحركه ازاي، كلنا عايشين في بيوت وكلنا عندنا السرير والكوميدين والدولاب بتاعنا. فانت وعندك الخبره الحياتيه الطبيعيه جدا دي، خش على مواقع معماريه هسيب لكم اللينكات بتاعتها، شوف مساقط افقيه لاي مسقط يعجبك. المواقع دي شغل عليها كويس جدا وبمستوى عالي جدا، على عكس مثلا الحاجات اللي ممكن تلاقيها في جوجل اللي هي اصلا بتبقى كم حاجات غلط وغلطات ما ينفعش تتعمل موجوده بالفعل. فمش معنى ان الحاجه متنفذه بالفعل معنى ان هي صح. وبالنسبه لمسارات الحركه في الغرفه او في الفراغ الواحد بالنسبه لقطع الفرش، ده بيعتمد على مكان وجود الشباك والباب عندك فين في الاوضه. فانت عشان تدرك الموضوع بشكل سليم هسيب لك لينكات لمواقع فيها شغل معماري بشكل سليم، لان من اول ما تدخل قسم عماره ما تدورش في اي حاجه على الصور بتاعت جوجل وتشوف اي حاجه وخلاص وتبدا تذاكر منها. ممنوع الكلام ده، لان في معلومات غريبه موجوده. ومن هنا ابدا شوف اي مسقط افقي كويس يعجبك، شوف اوضه النوم اللي فيه موجوده ازاي، السرير مع الدولاب مع كوميدينو بالنسبه للشباك والباب. والخطوه دي اللي هي ثالث او رابع خطوه تقريبا عندك في التصميم وانت لسه في اول سنه. في تاني سنه بيبقى اسمها كيس ستادي، ودي تقريبا بتبقى اول خطوه عندك من اول ما بتسمع اسم المشروع، بتشوف مشاريع مشابهه وتدرس المشاريع دي. فاحنا خلينا نمهد لحاجه زي كده من دلوقتي. بس طبعا المشروع عندنا مش مسقط افقي بس، انت لسه عندك اللي اوت وعندك القطاع وعندك الواجهات وعندك اصلا البرزنتيشن بورد ككل، وعندك الاخراج المعماري بكل الخامات سواء رصاص او تحبير او قلم الوان. ودي هتبقى موضوعات الفيديوهات اللي جايه في السلسله دي. فتاكد ان انت تشارك في القناه وتدوس لايك وسيب تعليق لو في حاجه معينه او موضوع معين حابب ان هو يتناقش في الفيديو اللي جاي.